السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا وسهلا فيكم في حلقتكم من جديد اليوم من ريفيو بالعربي. اليوم انا جايب لكم منتج اغلب البيوت عندها اياه اللي هو الراوتر، والراوتر كل ما كان افضل كل ما كان احسن وكل ما كان متطور اكثر كل ما كانت البيانات راح تجي لكم اسرع على البيت، سواء اذا انتم عم تعملوا ستريمينج ولا عم تحضروا فيديوهات ولا عم تعملوا فيديو تشات ولا عم تحضروا قناتي اللي هلا فيكم تعملوا لها سبسكرايب. الراوتر جدا مهم، والراوتر اللي انا جايب لكم اياه هو الوحش الجديد من شركه دي لينك اللي هو الاكسو 1500 بتقنيه الواي فاي 6. الاكسو اي اكس اجدد راوتر نازل تقريبا صار له شهر شهرين، فراوتر جدا قوي ممتاز فيه مزايا كثيره وخصائص كثيره. فراح اعمل لكم الحلقه لنفرجيكم كيف فيكم تستخدموه كاكسس بوينت او تستخدموه كراوتر تستقبلوا منه الانترنت. فتشيك ات اوت. ورجعنا لكم اصدقائي، زي ما شايفين امامكم هذا هو البوكس من شركه دي لينك للاكسو اي اكس 1500 بالتقنيه الجديده اللي فيها واي فاي 6. الواي فاي 6 هي اجدد تقنيه حاليا موجوده لشبكات الراوتر، وزي ما شايفين في كميه من المعلومات اللي فيكم تشوفوها عن الراوتر اللي بتساعدكم تعرفوا اذا هذا الراوتر بيناسبكم ولا لا. لنيجي نعرف عن تقنيه كمان جديده ورهيبه بالنسبه لهم اللي هي الاو اف دي ام اي. الاو اف دي ام اي اللي هي اورثوجونال فريكونسي ديفيجنال مالتيبل اكسس، بمعنى انه بدل ما يخلي المعلومات بباكتس كثير صغيره ويصير فيها الشبكه نفسها تعلق عندكم، لا بخليها بهذه الطريقه بحيث انه المعلومات لاربع ستريمز موجوده على التليفونات او اللابتوبات او جيمنج او عم تحضروا نتفليكس تكون سلسه اكثر، وحتى لو كانت على ال 4K معناته ما راح يتاثر عندكم سرعه الانترنت نهائيا. فهذه التقنيه جدا رهيبه منها، وزي ما شايفين امامكم حاطين الصوره انه انتم فيكم تعملوا فيديوهات وويب شات وجيمنج والى اخره. لنيجي نشوف البوكس من الخلف. البوكس هو طبعا حاطين كمان معلومات ثانيه عن الكباسيتي تبعت الراوتر. الكباسيتي تبعت الراوتر هي 4 مرات اكبر من ال 11 اي سي، يعني بيخلي انه اي عدد كبير من الاجهزه يقدر يشبك في هذا الراوتر بدون اي مشاكل. بنفس الوقت زي ما حكينا انه هو مصمم للاربع ستريمز تكون سلسه وممتازه جدا، ومستخدمين التقنيه من الجيل الجديد من ال 5 جيجا هرتز بان تكون 38% اسرع من ال 11 اي سي، واللي عشان يكون عندكم ستريمينج لل 4K بشكل سلس ومريح. بنفس الوقت عندهم كمان تقنيه التارجت ويك تايم. التارجت ويك تايم او تي دبليو تي هاي اللي بتساعد انه بطاريات تبعت التليفونات ولا اللابتوبات او مثلا التابلتس تبعتكم ما تتاثر كثير اذا انتم ما عم تستخدموا الشبكه او عم تاخذوا لود من الشبكه. فهاي التقنيه جدا جميله جدا. بنفس الوقت عندها الانكربشن اللي هي الدبليو بي اي 3 واللي هي اخر انكربشن موجوده حاليا في عالم الراوترات. بنفس الوقت الراوتر فيه ميزه جميله اللي هي الفويس كنترول عن طريق الاليكسا او الجوجل اسيستنت، وراح افرجيكم مثلا اعطيكم ديمو كيف بنقدر نتحكم في الراوتر. متعاقدين مع شركة سبيد تيست اللي عشان تعرفوا قديش سرعة الانترنت 100% بشكل صحيح. وبنفس الوقت عندهم تقنية ثانية اللي هي السمارت كونكت. بدل ما انتم تحددوا انه الشبكة عندكم في البيت مثلا بالعادة بتشوفوا 2G و5G، لا هذا الراوتر بخلي الشبكة تبعتكم بس اسم واحد، وعن طريق هو بصير بيعرف في الراوتر اذا هذا التليفون او التابلت او اي شيء حواليكم بيقدر يستقبل ال5G او ال2G على حسب بتكون المسافة بينك وبين الراوتر. لناخذ معلومات اكثر شوي عن الراوتر. الراوتر هو زي ما مكتوب هون 1500، معناته نحن عم نحكي 300 ميجا بتس لل 2G وال 1200 ميجا بتس لل 5G. بنفس الوقت زي ما حكينا دول باند واي فاي، معناته طريقة البث لل 4K رح تكون قوية وسريعة جدا. 80 ميجا هرتز، بما انه عم نحكي واي فاي 6 معناته نحن صارت الشبكة عندنا 80 ميجا هرتز. 4 جيجا بت اثرنت لان تقدروا تحطوا فيها النتوركس، وبورت واحد للراوتر اللي هو مثلا من اي شركه اتصالات تبعتكم. فيها في بي ان ويزرد، وهذا الفي بي ان ويزرد بيساعدكم اذا مثلا اذا عندكم انتم متعاقدين مع شركه في بي ان بتقدروا تحطوا المعلومات مباشره على الراوتر والراوتر بيكون شابك عليها على طول. هاي جين انتينز بما انه عم نستخدم اجدد جيل من الواي فاي فطريقه البث راح تكون قويه وسريعه جدا.
لنيجي نشوف كمان عندهم الابلكيشن تبعهم اللي موجود عن طريق الابل ستور او الجوجل بلاي، اللي هو الدي لينك واي فاي اب، اللي فيكم تاخذوا وتشوفوا معلومات عن الواي فاي، مثلا اذا كان فيه اي مشكله، ولا مثلا حابين تغيروا معلومات بشكل عام جوا الراوتر. فلنلقي نظره على جوات البوكس ونشوف شو محتوياته. محتويات البوكس، هذا المانيوال اللي بخص الجوجل اسيستنت والاليكسا اللي بيكون من الخلف. بنيجي بنشوف ورقة الضمان والسلامة للجهاز، البطاقة هذه اللي بتخص الباسورد تبعت الراوتر، والباركود لتقدروا تنزلوا الدي لينك واي فاي، والستارت اب جايد عشان تقدروا تبرمجوا الجهاز. الباور ادابتر اللي بيجي بهذا الشكل، بيجي معاه قطعتين اللي هي ال 3 بن وال 2 بن، وبيجي معاه كمان اللان واير معه. لنشوف كيف كمان شكل الجهاز. بصراحة الجهاز الكواليتي تبعته جدا فاخرة، وزي ما شايفين امامكم فتحات التهوية جدا كبيرة لجهاز الراوتر. بيجي الباور، الانترنت وال2 جي وال5 جي، وبنفس الوقت من الخلف فتحات التهوية جدا كبيرة عشان يخفف ضغط على الجهاز انه ما يحر وما يصير فيه اي مشاكل. لنشوف كمان من ورا شو موجود. الاربع بورت زي ما حكينا تبعت اللان واير، البورت الاول اللي بخص الانترنت، فتحة الباور، البتن تبعت الدبليو بي اس لتقدروا تبرمجوها، والباور بتن، وزي ما شايفين كمان الانتينز الاربعة الموجودين. فخلينا نلقي نظرة ونشوف كيف نقدر نبرمج هذا الراوتر. وهذا هو الداشبورد تبع الدي لينك. ما عليكم الا تدخلوا وتحطوا الباسورد تبعتكم تبعت الادمن. بالعادة الباسورد هو بيكون كلمة باسورد. زي ما شايفين هاي الشبكة شغالة 100% عندي، والاي بي ادرسز كل شيء تمام، وعندي 8 كلاينتس او 8 اجهزة رابطين فيها. اذا بدكم تعملوا كونفيجريشن لها ما عليكم الا اذا بدكم تعملوه عن طريق الويزرد او مانيولي تدخلوا على كلمة انترنت. ودائما احنا في دولة الامارات نحن بنستخدم شركة اتصالات، فبنحط تريبل بي او اي، بنحط اليوزر نيم والباسورد، بنروح للادفانس سيتنجز نتاكد انه دايناميك اي بي ونعمل سيف عليها. ومثلا انا عندي بستخدم البلاج اند بلاي، فالاي دي تبعي مثلا 30 بيكون، فبس بتعملوها انيبل لانترنت فيلان وتعملوا سيف، وهيك بيكون اشتغل عندكم الانترنت. لو بدكم تحولوا الانترنت او الراوتر هذا ليكون بدل يعني راوتر يكون اكسس بوينت، عليكم بس انه تدخلوا لنتورك، ومن نتورك تغيروا الاي بي ادرس المربوط. مثلا اذا كان الراوتر الرئيسي 0.1 تحولوا هذا الاكسس بوينت ل 0.2 وتغيروا الاسم تبعه. بعدين تكبسوا ادفانسد، ومن ادفانسد تعملوا هاي ديسيبل، وهدول كلهم ديسيبل، وهيك بصير الاكسس بوينت فعال 100%. ولكن في نقطة واحدة مهمة، اذا خليتوا هذا الجهاز كاكسس بوينت احتمال كبير ما ينفع مع الابديت الموجوده. واهم نقطه اذا انتم رابطين فيها تعملوا ابديت للفيرموير، لانه في كان فيرموير ابديت بتاريخ 17/7 نازل على هذا الجهاز. فهذه اهم النقاط الموجوده. لنشوف الدي لينك كلاود. الدي لينك كلاود انا فعلته، بقدر اشبك عليه الجوجل اسيستنت والاليكسا. فهاي النقطة كتير مهمة ولازم تعملوها، وما بنفع من هون، لازم تعملوها عن طريق الابليكيشن اللي هو دي لينك واي فاي بالبلاي ستور او الابل ستور. نرجع لورا شوي، خلينا نشوف كمان فيتشرز ثانية. مثلا الكيو اس انجن، فمثلا بدي اشيك السرعة تبعت الانترنت تبعتي، بكبس على تشيك سبيد وبكبس اوكي. زي ما شايفين النتيجة امامكم، طلعت عندي 517 ميجا بتس كداونلود، وعندي ابلود 95 ميجا بتس. فهيك نحن بنطمن انه الجهاز شغال وفعال 100%. خلينا نلقي نظرة ونشوف كيف بنقدر نربط الاليكسا او الجوجل اسيستنت. ودام فتحنا هلا صفحة الاليكسا alexa.amazon.com، ما عليكم الا تروحوا على سكيلز، ومن سكيلز تكبسوا على دي داش لينك واي فاي. راح تشوفوا اللوجو هذا اللي هو دي لينك واي فاي، تكبسوا عليه
وبالاخير تعملوا enable. انا دام اني فعلته فهو it's enabled. فاي هلا اي جهاز اليكسا عندكم في البيت فيه تقدروا تتحكموا بالدي لينك راوتر تبعكم. زي ما شفتوا اصدقائي كيف ربطنا الراوتر بالانترنت، بنفس الوقت عملنا له كونفيجريشن للراوتر كيكون كاكسس بوينت او كراوتر بشكل عام لتستخدموه تربطوه في الانترنت، وعملنا كونفيجريشن للدي لينك مع الاليكسا واللي هو واحدة من اهم الفيتشرز الموجودة كمان بهذا الراوتر. وامامكم هذا الروبوت الصغير هو فيكتور. فيكتور هو روبوت صغير بيقدر يعمل شغلات كثيرة، وبنفس الوقت حلو يكون على المكتب وبنفس الوقت يكون الاولاد الصغار يلعبوا معه. فخلينا نشوف كيف نقدر نخلي الروبوت يتفاعل مع أليكسا. أليكسا connect me to D-Link Wi-Fi. You have D-Link Wi-Fi enabled. Do you want to open it? Yes. Welcome to D-Link Wi-Fi on Alexa, the new way to control your D-Link cloud-enabled router without lifting a finger. To begin, say help. Help. Okay, you can manage your Wi-Fi with the following options. Enable and disable guest Wi-Fi. Ask for your guest Wi-Fi name and password. Reboot your router or upgrade your router. What would you like to do? Guest Wi-Fi password. Okay, guest Wi-Fi is enabled. The network name is DLINK-GUEST. Would you like me to tell you the password? Disable guest Wi-Fi. Okay, the guest Wi-Fi network has been disabled. زي ما شايفين في اوبشنز معينة بيستخدموها مع الدي لينك راوتر. اتمنى هذا الفيديو فاتكم واشكركم كثير، ويا ريت لا تنسونا بالسبسكرايب، واذا في اي اسئله بتخص الراوتر يا ريت تكلموني عليها في الكومنتات تبعتكم. شكرا لكم وتيك كير.